انت حلوة وحابة تكوني أحلى، تمحي آثار الزمان والأيام، عندك مشكلة وبدك تلاقي لها الحل، أنا ليلى عبيد بهديكي وبهدي المكتبة العربية كتاب طبيعة أجمل من حواضر البيت وخيرات الطبيعة، وكتاب خلطات شرقية من سحر الشرق وعبق تاريخ بلداننا العربية. بقيت ملونة من وصفات جمالية للمرأة الشرقية، يا أحلى ما قيل بالحسن والجمال وجاذبية الزمان. السنة الماضية أنهينا سنتنا بالرقصة يلي بيرقصوا فيها باليونان يلي هي الزوربا دي غريك. أنا اليوم ما رحت على السامبا ورمبا على البرازيل، رحت على روسيا. وخلينا نبتدي ونعيد سنتنا مع الكازاتشوك. تا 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 تام. تا را را تا. خلينا هيك نبتدي سنتنا دايماً ب happiness، وإن شاء الله سنتكم تكون كتير حلوة. أنا حضرت الموديل بألوان جديدة، عادة New Year بننقي الذهبي وال red، قلت أنا السنة خلينا to go silver. Silver في ناس بتخاف منه إنه بيعطي حزن، ولكن بالطريقة يلي حضرت الموديل اليوم رح تشوفوه إنه بيعطي happiness وبيعطي جمال خاص. هال mix of black, gray and silver بيعطينا ال effet الحلوة يلي نحن بحاجة لها. خليني ابتدي مع مكياج اليوم. حضرت الموديل بألوان ال black، gray، blue and silver. رح أجرب استعمل ملمعات. عنا موديل حلوة كتير، رح نبلش نشوف بالصور before و after كيف كانت الموديل قبل ما بلشنا نحضرها. ما بكذب عليكم، الموديل ما عندها العينتين بزيت القياس، وهيدا كان شوي صعوبة لحتى نبتدي الميك اب. بقى تم التعديل بالحاجة وبمدة العين لحتى نقدر نصلح هيدا الشيء. منلاحظ إنه لون عينين الموديل حلوين كتير، وبيساعدوا إنه نختار الميك اب يلي عم نقوم فيه اليوم. ال blush يلي اخترته لحتى أعطي خفف من ال carré الموجود في الوجه. وبال contouring وال highlighting يلي انعمل قدرنا نعطيه شوي فوكاري. ومثل ما قلت لكم نحن اليوم عم نستعمل كتير ملمعات ل New Year. Wow، صار عنا مجال. انه نعطي مدى العين. ولاحظوا انه ال silver بالعكس عطى freshness، عطى happiness. مثل ما سبق قلت لكم حلقاتنا اللي مرقوا بسنين بالسنة 2016 كانوا كمان حلوين ل Christmas و New Year. خلينا نشوف شوي منهم نحن وعم نحضر هالميك اب. عم نلاحظ الميك اب 2016 كيف كان طاغي عليه الذهبي وال red، والسنة أخذنا ال silver. ومثل ما تعودنا نقول Happy New Year، خلينا نعمل Happy New Year، Happy New Year. Let's listen to the music. Happy New Year. And I want to wish you the happiest, happiest New Year, because this is the happiness يلي نحن دايما بنطلبه. ومع هال music منهي سنة 2016 لحتى نستقبل 2017 بكل جمالياتها مع حلقات beauty مع ليلى عبيد. أنا was happy إنه كنتم مرافقيني طوال هالسنة. خلينا نشوف ال before و after بختام الحلقة لحتى نتذكر دايما إنه التغيير هو أساسي. ولكم بتمنى سنين سعيدة وتكون كلها فرح وكلها happiness، وما تنسوا ترقصوا على الزوربا des Grecs. Happy New Year.